خاوتي نقول لكم السلام عليكم، مانيش حنطول عليكم، ندير لكم هذه la petite vidéo باش نقول لكم على اليوم 19 مارس. شكرا شكرا شكرا، ما نسميش الاسامي لانه كاين ناس حيزعفوا parce que ننساهم. نقول لكم شكرا كل الجزائريين والجزائريات اللي سهرتوا وضربتوا وخليتوا 19 مارس ينجح، رجال ونساء. شكرا الناس تاع ال sécurité اللي داروا sécurité، شكرا للناس اللي ما حبوش يركبوا الموجه، اللي كانوا هنا بقلبهم باش بلادنا تروح للامام. شكرا la confiance، شكرا للناس اللي يحبوا الوطن، يحبوه ينجح ويروح بعيد، يحبوا يستروا وطننا. اما نقول لكم هذيك كنا درناها هديه للشعب الجزائري ودولتنا الحبيبه والعمي تبون رئيسنا، رئيس جمهوريتنا الجزائرية الشعبية الديمقراطيه، الجنرال تاعنا عمي شنقريحه، للجيش والعسكر والمؤسسة العسكرية والجيش الوطني، la police اللي حاكمين الأمن تاعنا كامل الجزائري، المخابرات اللي ساهرين كل يوم، السفارة القنصلية اللي جاو ووقفوا معانا وفرحوا معانا وفرحنا كل مع بعضنا. ونقول لكم ربي يرحم الشهداء وربي يرحم الزعيم بومدين وربي يخلي شعبا كامل مع بعضنا، خلينا ربي لبعضنا. وشكرا شكرا شكرا خاصة للحراقة اللي جاوا بقوة ووقفوا بقوة، والأدب والتربية هذوك هما اللي نحبهم أنا، اللي يقولوا لي ماما ميسة. ونقول لكم النساء اللي تبعوني وجيتوا وقفتوا وقلتوا لي مايا parce que جيناك، parce que شفناك وحمستينا، نقول لكم الله يعطيكم ويكبر بيكم ان شاء الله. مرأة كبيرة، mamie صغيرة، أطفال، الرجال تاوعنا تاج راسنا، شفناكم من صح، توما رجال، توما صح رجال. ونقول لكم ربي يحببنا في بعضنا. اما هذوك الناس اللي راكم تكلاشيو وتضربوا في الاعراض، نتوما تحبوا الديمقراطية وهذا حقكم كيما احنا نحبوا الديمقراطيه، ولكن طبقوها على نفسكم. خلوا الناس تعبر على شعورها وتحب وطنها. احنا احرار، نحبوا نظامنا، نحبوا وطننا، نحبوا احرار كيما انتم احرار. تكرهوا النظام انتم احرار، واحد ما يجي يقول لكم علاه، كل واحد حر. d'accord، انتم تحبوا تدافعوا على حقوقكم، ولكن تسبوا الفقير وتسبوا الشعبي وتسبوا. انا شكون؟ انا انسانه شعبية متغربه. على واه متغربه؟ parce que تزوجت هنا، لا من الفقر، بابا كان ساترني وما كانت ساترتني. انا ما كنتش انسانه اللي مسكينه لازم تحرق او لازم باش تخدم على ماليها. انا مراة، المراة الجزائرية عمرها ما تخدم على والديها، هما يخدموا عليها. ربي يهديكم، وما نقدرش نسبكم لانكم ولاد بلادي، مهما تقولوا ما نقدرش نرد عليكم. انا ما نسبش الجزائريات والجزائريين.